السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا حبايبي. كل واحدة عندها غسالة نص اوتوماتيك. تعالوا نشوف هنعمل ايه مع بعض. احنا البتاع اللي هي الشفاط ده المصفى دي الكل بيعاني منها، بتقومها مقطوعة من هنا، فالكل بيعاني منها، فاحنا هنعملها مع بعض. بسم الله. ايه يا حبايبي، شوف عملتها وخيطتها، فانا جت لي الفكرة ديت، قلنا نعملها سوا مع بعض. الحين دي بتتخلع يا حبايبي، شيطة مقطعة دي بتتخلع. انا جبت ايه يا حبايبي؟ تنتلة اهي، وقستها عليها، تقسها عليها 2 كده مجوز، ونخيطها من الجنوب. نخيطها من الجنوب، هخيطها من الجنوب واركبها معاكم ونشوفها مع بعض. ايوه يا حبايبي اهي، يا دوبك خيطتها من هنا ومن هنا مجوز اهي. بعدين هنجيبها ونركبها يا حبايبي مع بعض. فكرة بسيطة وسهلة. نركب الوش عادي ونضغط عليه. فكرة بسيطة وسهلة. استنى مضغطتش على الجهة دي. اهي يا حبايبي بقت سهلة اهي، نركبها مع بعض ان شاء الله. واللي يعجبه الفكرة دي يا حبايبي اهي، بتروح وبتيجي جميلة، وهتلم الأوساخ برضو زيها زي التانية. وإن شاء الله يا رب تعجبكم يا رب. واعملوا لنا بقى اشتراك على القناة وفعلوا لنا الجرس واعملوا لنا إعجاب عشان إن شاء الله يوصلكم كل جديد يا حبايبي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.